السلام عليكم خوتي خواتاتي المتابعين ديالي العزاز، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا بصحة جيدة. ونبداو الفيديو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. اليوم اخوتي غنشارك معكم الروتين ديالي العادي ديال النهار. نتمنى يعجبكم الفيديو، تفرجوا فيه، تخليو لي شي تعليق زوين وشي commentaire وشي like. عفوا اسمحوا لي، اليوم نشارك معكم النهار ديالي من الصباح، ملي بعد ما فطرت وجمعت الدنيا. هنا بغيت نوجد الغدا، بغينا خوتي نديرو شوية ديال البريستيج. هنايا درت الدجاج في الكوكوط، ودرت عليه العطريه وداك الشيء، الربيع، الثومه، راه كلشي كيعرف هاد كلشي كيعرف العطريه. ما غاديش ندير معاها الخضرة غادي نصوطيها، حيت عندي وليداتي ما كيبغيوش ياكلوا ليا المرقه نهائيا، المرقه ما كيبغيوش ياكلوها. وقررت نجمع عليه الخضرة كاملة نسلقها ونصوطيها في شوية ديال الزيت البلدية، شوية ديال الكمون والربيع وهذا. بعد ما شحرت هذاك الدجاج سديت عليه يطيب. وهنا درت بغيت نوجد العصير، وندير فيه الخيار والليمون والتفاح، المهم داكشي اللي حاضر عندي في الدار وصافي، ماشي شي حاجة. نتمنى تقبلوا عليه ويعجبكم الفيديو وتدعموا القناة ديالي. وشكرا كاع الناس اللي كيدخلوا عندي وكيدعموا القناة ديالي، شكرا لكم بزاف بزاف. والناس اللي كيسولوا فيا والناس اللي كتعايرني واللي كتقول شي كلمة خايبة في حقي، اش غنقول لكم؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل في كاع الناس اللي كتخلي شي تعليق خايب. انا ما فهمتش، ما عرفت. ايوا نتوما خوتي معايا. هنا بعد ما قطعت هذاك التفاح وهذاك الخيار والليمون غادي نخليه. درت هذيك الخضرة تسلق، سلقت كل حاجة بوحدها، واخا ما عنديش اللوبيا وداكشي. المهم درت عا بطاطا وخيزو وهذيك ال courgette والباربه والروز، المهم داكشي اللي حاضر عندي في الدار صوت ليهم. كما قلت لكم اخوتي، شي ناس كيدخلوا للتعاليق ما عرفتش، ها نتوما تفرجوا في الفيديو الا بان لكم شي غلط ولا شي حاجة علاش نتعاير، وشي معيور قاصح زعما، ماشي معيور عام، معيور خايب، ما عرفتش والله ما عرفتش. الله يسمح ليهم وصافي، هادشي اللي نقول لهم في هاد العواشر. اخوتي نتمنى تدعموني في هاد القناة، لاننا محتاجه هاد القناة تطلع. هادشي اللي كاين، راه كنشارك معكم داكشي العادي البسيط ديال النهار اللي كندوز، الروتين اللي كندوز اليومي. نتمنى تدخلوا تشوفوا الفيديوهات ديالي، تفرجوا فيهم، وإلا عجبوكم خليو شي تعليق وشي like، ومن هني تشوفوا واش كاين علاش نتعاير ولا لا. ما بغيتش نزرب الفيديو باش ما زربتو شوية شي لقطات، ولكن ما زربتوش كامل. نقولوا لي اخوتي واش صمتوا 6 ايام ديال شوال كملتوها ولا لا؟ انا ما صمتهاش، موالفه كل عام كنصومها، هاد العام ما صمتهاش حيت دزت رمضان مريضه، رمضان كامل دزتو مريضه، ومن بعد ما خرجت رمضان بقيت مريضه. كنتسنى اليوم نصح، غدا نصح، اليوم نصح باش نصومها، موالفه كل عام كنصومها. هنا خوتي بعد ما كملت داك التقطاع ديال العصير، هنا راه كنت سالقه داك الروز ودرت معاه هذيك الجلبانه هي تسلقت. دابا غندير معاهم شوية تاع الكمون، شوية الزيت البلدية وشوية الربيع، وغنصوطيهم كل حاجة غنصوطيها بوحدها. الخيزو كلشي خيزو ما كثرتوش حيت ما كياكلوش ليا. هنا راني صوبت هذيك الشلاضه، هنا بحال هكا كتكال ليا احسن ما كنديرها مرقه، الا درتها مرقه ما كتكالش. وهنا بعد ما طاب هذاك الدجاج هو هذا. انا ما صورتش لكم كلشي اللقطات حيت ولادي ما خلاونيش، كانوا غادي للمدرسة باغيين يتغداو. كنزرب نزرب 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 نوجد الغدا باش داك التصوير تا هو مزروب، باش حضرت وجدت الغدا باش مشاو يتغداو خاصهم يمشيو. هنا بعد ما سالينا وتغدينا دزت نغسل هذوك المواعنات، قاشله تاع المواعن. زربت الفيديو باش ما يجيش طويل. المواعن ديال الغدا وفيهم حتى المواعن ديال الفطور. المواعن ديال الفطور ما كانوش بزاف الصراحة، ولكن هذاك الشيء كامل ديال الغدا. ايوا خوتي، كما قلت لكم على هادوك، قلت غادي ما نجاوبهم حتى الاخر. واحد الاخت قالت لي انت موسخه وايديك موسخين. انا ما بغيتش نطلع التعاليق، قلت الاخير الفيديو هذا غادي نجاوبهم، ولكن ما غاديش نعايرهم ولا هذا كما داروا هما. الله يسمح ليهم، وهذا الشيء اللي غنقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. كاع اللي دخلوا عندي للتعاليق وعايروني وسبوني، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم في هاد العواشر. هادشي اللي نقدر نقول لكم، حسبي الله ونعم الوكيل. بزاف اخوتي ديال المعيور بزاف، انتي موسخه ويديك موسخين، انتي دايرة انتي. ولا جيت كنراجع، كنبقى نراجع الفيديوهات اللي كنحط، والله الا كنبقى نتفرج فيهم كنشوف لا تكون شي كيفاش علاش. كان انا كنشارك معكم داكشي البسيط اللي ديال الدار اللي كندير في داري يوميا، ما كاينش شي حاجة. دابا الناس ما داوش على البساطة، داو على داكشي ديال التصاور والفيديوهات وداكشي ديال المونتاج وداكشي، كيسحبوا ليهم كاع بنادم كلشي. وراه الحياة اليومية، الواقع اللي كنعيشو راه هو هذا، راه الواقع اللي كنعيشو راه هو هذا. ونتمنى خوتي يعجبكم هذا الفيديو وتشتركوا في القناة وتدعموا القناة ديالي وتخليوا لي شي تعليق وشي like زوين. كنشكر كاع الناس اللي كيدعموني واللي كيدخلوا عندي، شكرا لكم بزاف بزاف، كنشكركم. وكاع الناس اللي كيسولوا فيا وكيدخلوا عندي، وكاع الناس اللي سولوا عليا دخلوا عندي وعيطوا ليا، شكرا لكم بزاف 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 من القلب. والله الا كنبغيكم، انا بفضل ديالكم وصلت القناة ل 15000 متابع، بالفضل ديالكم والفضل كيرجع لكم. شكرا لكم بزاف، ونتمنى تدخلوا عندي القناة، نتمنى تدخلوا عندي القناة فضلا منكم وليس امرا. ايوا خوتي، الله يهدي بنادم، هادشي اللي نقدروا نقولوا، الله يهدي مخلق وصافي. بنادم صعيب، صعيب باش ترضي كاع بنادم، صعيب باش ترضي البشر كامل، ولكن راه اش غنقول لك، هذا هو الواقع اللي كاين كنشاركوه معكم وصافي. انا ما عنديش مع هذاك الشيء ديال، اصلا ما عنديش امكانيات كثيرة. هذا التصوير شتو ضعيف، التصوير راه ضعيف شوية حيت التليفون على قد الحال اصلا ما كيصورش مزيان. حتى هذيك اللي اللعيبة اللي كتحطوا فيها باش كتصوروا ما عنديش، راه كنا كنديباني وصافي. الا كيبان لكم التصوير ضعيف راه التليفون على قد الحال وداكشي. وراكم شفتوا التليفون، راني كوريتو لكم شحال من مرة في الفيديو بان كنحطوها في واحد اللعيبة ديال البوديزه باش كنصور، حيت ما عنديش فين نحطو هذيك اللعيبة، مازال ما شريتهاش باش نحط فيها التليفون ونصور. علاش راه كيبانوا الفيديوهات شوية بحال التصوير بحال ما واضحش مزيان. بحال دابا هاد الناس اللي ما كيعجبهمش الفيديوهات رداو على داكشي ديال البريستيج وداكشي ديال التصاور وداكشي ديال المونتاج، ماشي ورا الواقع هو هذا. انا بعدا كنعرف الواقع هو هذا، والله اعلم. والله يهدي الجميع، وشكرا لكم كاملين. هاد المواعن اخوتي ما كيتساليوش. هنا بعد ما كملت المواعنات وجمعت الدنيا ومسحت هذه هي النهاية. وشكرا لكم اخوتي بزاف بزاف، ونتمنى يعجبكم الفيديو.